وي لايف. واحد جوج ثلاثة سير. صافا لا واكسي. والله يا ودي. Tranquille. Tranquillement, base de tranquille. C'est bien. J'ai la fatal bazou. Fatal bazou, yes. Tranquillement, base de tranquille. Yes. عرفتي Yes. Fatal bazou. عرفتي Non, تفرجتي في فيلم ديالو؟ وي أول فيلم ديالو. اش كنا كندويو؟ كندويو لا جوستومون علاش لازيك واه كنا كنسمعو في هاد لا دايره شونسون بحال لازيك. كنا كنسمعو في هاد لا شونسون فرونسيز وكنت عجبو فيها وكنقولو شو بغينا نديرو لا ديفيرونس ما بين الفن المغربي والفن الاوروبي او الفن اللي ماشي مغربي فوالا نحيدو كاع الفنون العربيه ولقينا بان طحنا لنا واحد لا شونسون شنو سميتها المهم فرانسيس كاباي ياك كوريدا ماشي كيغني على لا كوريدا الزمر ديال لي طوغو اللي كيديرهم في ليسبان وكيغني على لا كوريدا على اساس انها حاجه خايبه دونك حنا الراسه طلقنا شكون طلقنا النبر عنده النبر لا يا ربي على صوت عنده ولكن شنو الفرق الصاد ما بين واحد كيدوي على واحد لاكوز سميتها لا كوريدا اللي بداخل فيها حقوق الحيوان اللي كان عندهم شي حقوق الله اعلم والاخ ديالنا حنا في الفن ديالنا خونا بادي بمعلوم الغيبه كتزيد هيبه ولكن خصك تقلب على المعنى الحقيقي للعيب المعلوم الغيبه كتزيد ورا دابا بحال مثال دابا بحال شي مثال مغربي معلوم الغيبه ما كتزيد هيبه على الغيبه ملي كتغيب على شي واحد كتزادك هيبه اون كيلكو سورت حيت البشر لابسونس ديالك كيكوريلا مع الهاي فاليو تي با توجور ديسپونيبل on désire ce que l'on n'a pas اكزاكتومون لا دونك الغيبه كتزيد هبه فهمتيني حنا كاع نديب دايفيو كاع حنا في الاناليز ديال لازيك عمر الظالم ما يروح سالم شبان لك في الكلمه هذه الويزدم لا ساجيس وكنا كندوي في هذاك النهار قلنا دوينا على العيطه كنا اصلا لا بلاص لا بلاص ديال لو ستاتيو سوسيال ديال الشيخه في لا سوسيتي ماروكان يا 50 ans 60 ans je sais pas 90 ans ما عرفناش ما نكتبش عليك ما عرفتش زعما لي دات زيكزاكت ولكن باينه ما بداتش بالشيخه ديال اللي كتعرف دابا اكزاكتومون واه داكشي اللي كنا كنشرح له واحد الصديق ديالنا داك النهار الناس الشيخه كان عندها واحد ستاتيو سوسيال في المغرب اللي بحال قلتي نجيبو نعطيك مثال الشيخه خربوشه تعرف الشيخه خربوشه نو دي كتمناضل وقتي الحقوق الانسان حقوق المغاربه اون جينيرال لا شونتوز روبيل ديك شغلني على القيم لا ماشي على الاستعمار شي با تسنى يكون لا musique populaire marocaine la Aïta Kharboucha s'est opposée avec courage au pouvoir central de l'autorité du Qaïd Issa ibn Omar. Femme rebelle, elle a fait des chansons, de ses chansons une arme de résistance et elle a payé sa vie à cause de ça. Là. Personnage devenu mythique, elle continue de fasciner et inspirer de nombreux créateurs marocains. كانت في 19e siècle au début du 20e siècle. كان جات قبيت ولاد زياد. عبده دلاع القرقاع اللي كانت لا شونسون ريزيستانت كاع واه كان مسمي عليها زرواله اون لا
fille du peuple. Et analphabète en plus. Yes. Voilà. Tu vois, va faire de l'Aïta son arme de résistance contre la tyrannie des Haïd et des représentants du pouvoir central en place. Doté d'une forte personnalité, hein Kharboucha. Elle va élever la voix contre l'oppression et toute forme d'injustice dans une époque difficile, qualifiée de Saïba. Anarchie. Saïba. C'est du Saïba. C'est une époque très saïba. Saïba, ouais. Les Français, moi, les articles ديالهم من المغرب العرب على كشاب ديال بقى عندنا إمارة صح. مش كيسحبون بقى عندنا خليفة. داكشي لك واحد الجنرال ديال بروتيكتورا كاتب كتاب على لا سورسيري وماروك توريتي لي ما قرايتوش ولكن راه غير هاد اللعيبه هادي راه كتقول لكم اللي راه فهمتي راه كيتخيلونا بحال داكشي ويتش كرافت ماشي جات ويتش كرافت كيتخيلونا في لورد اوف ذا رينجز ما عرفتش شنو اسمعوا لي شي لازيك خربوشه لا بويزي على هاد الشيء لا علاقه عنده لا علاقه بداكشي اللي عندنا دابا واش نقول لك كيقول لك الباد تايمز كيعطوك التاف جايز وكيعطوك ان ميم طون دو لا دو كاليتي ولا ماعرفتش ولا في المغرب كان عنده اون كوز العاود والله ملي كتكون بحال داكشي شي حاجه مورال ولا ايديولوجي اللي كتموتيفي راه كدير شي حاجه احسن حيت ملي كتكسبريمي راسك في لاب كتكسبريمي راسك في شي لعيبه اللي في اون ديجا الابوري ومعرفتش شنو هو كتبريزونطيها. علاش ما بقاش عندنا هادشي اسمح لي القاعده هو ما نعرف ما عرفتش في الشباق لا ما جو كخوا با سي فالابل هاد اللعيبه ما بحال هادشي علاش عندنا بحال علاش كندفعوا بحال الاشكال بحال سعد المجرد ولا شي با تخربيقه د الميرد صاحبي شي خوتنا بحال علاش خصهم كنت واحد ما اللي قدروا نكذبوا كيما خصناش نكذبوا في لا رياليتي صات سعد المجرد وداك القلاوي ديك التخربيق ديال بحال شي حاتم عمور ولا شي راه صادق راه صادق الصاد بنا كيتمزق داكشي وي كاين سكي بارفوا يطونوا على ايوا يخربوا شوف عمرك سمعتي به ولا المشكل بحال التاريخ ما كيعلموش لينا اصلا بحال داك الزلزال ديال لشبونه كان واحد الزلزال ضرب ما بين المغرب والبرتغال وإلا ديتروي لا فيل ديال لشبون وصل حتى للمغرب وديك الساعه كان طار بحال طاريه حرب اليه ما بين لي بارتي مفرقين ديال المغرب ما بين العلويين الاسماعيليين اكسيتيرا شي با لي فيغي هيستوريك ما عنديش اكزاكت ولكن وضرب طروفه من المغرب وكاع الى ديتروي دي ريجون في المغرب كاملين كاع شي صومعات طاحوا في الرباط ولا طاحوا في مراكش كذاك هو علاش الصومعات حسان دايره بحال صومعات حسان فهمتي فوالا بقى جونغولي وهادو بسبب وسط الميزان ديال البوفوار ما بين الناس اللي كانوا طايفين في الحرب الاليه تقلب حتى واحد القايد ولا مع خليفه ديال واحد القنت مات وسط الحرب الاليه اكوز بسبب هذا الزلزال. حنا ما عمرنا قراينا على هاد القلاوي وهذاك التاريخ المعاصر اللي بغيتي تشوف بحال واش من المعاصر اش كيقراونا حنا في التاريخ 18 سيكل كيعوض ما يقول لك شنو طاري في بالك كيقول لك شنو طاري في بنادم اللي حاكم دابا وصافي زعما شنو طاري ما عرفتش شنو قريتي على 18 سيكل في التاريخ باش شكون عقلاص ما نعرف انا عاقل شفتو على شنو الكابيتاليزم اون جينيرال ولا لوروب اون جينيرال شنو كيقول هي فين الكابيتاليزم تطور مع شنو هو من بعد لا رينيسانس بدات لاندسترياليزاسيون يس وكانوا يقدروا يقولوا شنو طاري في بلادك ولكن شنو طاري في بلادك كان بحال داكشي ما عرفتش انا انتريسون نو سا ريست انتريسون صافي تعرف التاريخ ديال البلاد تعرف منين جاي شكون اللي حكمه شكون اللي حكم جدودك جدودك كي كانوا عايشين تقول هذيك شكون بحال داكشي ديب دايف تقريبا في المغرب حتى واحد ما عارف لي نقول لك ليستوار عندنا في المغرب اصاحبي شكون اللي عارف شكون اللي كيعقل محمد الخامس تعرف انا ما عارفش
ما نكذب عليك نقول لك واحد الخبيث راه هو دي 3 جينيرال ماشي شنو 3 ديال المولود حنا كنعرفوا 3 جينيرال اش عارف هذيك الوقيته عارف كان الاستعمار صافي شتي عارف ما عرفتش طارق بال ما عرفتش شنو طارق وسط منه ما عندكش لي ديتاي ولي ديتاي يكونوا بحال داكشي سبيسياليزاسيون في التاريخ يس دكتوره في العيطه ولا داك شورا في العيط الا كاينش تقرا بناتي صوالح داك الشيء غتشوف ما عرفتش لا داكشي كولتور شنو داكشي كولتور باش عارف على التاريخ ديالها وما نعرف واش كاين خايب عندنا في السيستم ايدوكاتيف في المغرب نقول لك السيستيم ايدوكاتيف ان جينيرال يونيفرسيلمون بدا كيحط بحال داكشي اللي كيعطي لي ليميت ديالو باش تشوفو بحال هكا لي ليميت زعما شنو بحال داكشي معرفتش ان سوا علاش كتمشي تقرا على باز المدرسه كيقول لك دار الاول واحد قال لك نديرو مدرسه قال لك نديروها زعما بوغ دوني ماشي اون اكتيفيتي بوغ باسي لو طون و دون فاسون نوبل زعما اش كدير كتبقى كتعلم اش كدير كتطور راسك تعرف شنو كاين تعرف شنو طايح من بعد ولا بحال داكشي جينيراليتي علاش حيت كيقول لك الا ما كنتيش قاري ما تقدر دير حتى حاجه هو كتنفع لاسوسيتي المهم ما شغليش انا زعما واش بصح ولا ماشي بصح ولكن ملي كتشوف دابا شنو طاري هو كلشي قاري هو كلشي عارف واش كلشي كينفع لاسوسيتي نو ممكن با فورسيمون عاوتاني حتى المدرسه دابا واش ولات بحال قلتي واحد لا ماشين ديال كتعلمك كيفاش تحفظ با بلوس با موان فهمتيني حفاظه كتحفظ انا باقي عاقل الماط الصاد تقريبا نقدر نقول 80% باشا اللي قرا معايا الماط كان كيحفظوا لدرجه انه كيعاود لي زيكزارسيس كيحفظوا ليه ما كيدوز امتحان كيقرا ولا بد لو ميم موديل فهمتيني دونك كابليكي لو ميم موديل سكي باكو ولكن كيعلمك الحفاظ واش كان زعما كيحط لي ليميت ديالو ماشي المهم نورمالمون الا كانت القرايه الا في لا تيوري ديال القرايه نافعه علاش كتنفعك حيتاش كتعطيك ان اسبري كريتيك جيسبر شكون اللي ولا فيش ما عرفتش انا اسبري كريتيك الساط وسير دابا تجادل مع استاذ في المدرسه اخر مره تجادلت مع استاذ في المدرسه الساط من غير لي زيتود سوبيريور حيت هذاك نصيحه للناس اللي كيسمعوا كيديروا دي زيتود سوبيريور فايتي الباك لا تتجادل مع استاذ جامعي خصوصا استاذ جامعي يقول لك قرض ما عرفت كيطير قول لي قرض كيطير ملي كتغيب الشمس تقول لي ما كتغيبش كاع استاذ ويلا صاحبي مع الشيطان فوالا شوف هذاك الشيء ما عرفتش علاش شكون شنو نقولوا لا موتيفاسيون داك الشيء عطاي بنادم لونفي انه يعرف كشا ولونفي انه يفهم وباش تفهم ما عرفتش خاص شكون تو ريمي اون كيسيون كلشي علاش ما عرفتش عطا مثال انا نعطيك مثال انا كان معقدني ملي كنت في الليسي ملي كنت في الكوليج بلوتو و بريمير هاكتي الفيزيك علاش عندنا عطيو واحد الاهميه كبيره للفيزيك والسيونس اللي شاف سيستيم ايدوكاتيف ديالنا يقول هاد جوج دو ماتيير هما لي بيلي ديال ليكونومي ديالنا حيت كانوا كتخيلوه كتولي رجل الفضاء واش من عندنا شي سبيس بروغرام في المغرب ما عندناش عندنا الساتوليت لو ساتوليت كيشدو بيه كيديفوزي الهاي تك تي في لا كيشدك التا الا كنتي كتبربص في شي قنج الرادار واش بغيتش نقول شلايه ما لقاش خرج عليه ولكن داك الساتوليت راه كاين داك الساتوليت ولكن واش عندنا مثلا شي رياكتور نوكليير نصايبو به الضوء اخر واحد بغى ينقص شويه على الارض يبقى عالي على شويه شدو قال لك بغى يدير طياره نقول له راه تقاوم مسطي بغا دير طياره نو ما يمكنش دير شي قانون في المغرب بلا اوتوريزاسيون كاين هاد اللعيبات ولكن نصواب باش نعرف ما عرفتش ولكن انت طرش
يلا زين داك خونا هو اللي مات داك نو ماشي هو، حيت كان واحد خونا كان كيدير اختراعات، واحد المغربي كان كيدير اختراعات، عاد كانوا كيقولوا مقود، انا ما كنتش كنفهم داكشي كيخترع كيما خونا مول البيت ما عرفت لي مو شنو كان كيخترع. المهم خونا كان كيمشي لبرا كيعطيو جوائز لعيبات، وفي المغرب حتى واحد ما تسوق عليه من الاخر، وجات مع شي شركه بغات تاخذ ليه البروف اوف كونسيبت، شي بروتوتيب ديال شي لعيب. هو مع فمو قال راه عطاوني مثلا شي با 400 مليون درهم ولا ما عرفتش شحال، عطاو شي صوم مقدر. خونا قال لهم لا، علاش؟ حيت هو باتريوت وبغي ينمي المغرب وكيفضل يعيش فقير على انه يبيع لي بروتوتيب ديالو لبرا. المعلم كنحييه على انه مبغاش يدخل شويه العقل. لا ما كنحييش، واش نقول لك دابا سي سون شوا. كلا صاحبي انا راه مكنتش معلم زعما حيت معلم كلا صاحبي مليوراتيف، ولكن معلم ما عرفتش سي سون شوا. هو بان ليه داكشي اللي بغا. وانت ناقصنا الطيارات في المغرب جات اش باغي تختار؟ عاد قولي اش باغي تختار. اختار شي نوع ديال الفرينه رخيص، اختار شي زيت فيجيتال ناقصه ثمن، اختار لنا شي بوطه ما عادش لعيبه السكر شي نحله اوتوماتيك كتختار السكر ولا العسل. اختار لنا طياره بحال ماشي نديرو طياره صاحبي. شوف المهم بلا ضحك اللي هو ما بغيتيش تختار شي لعبه في المغرب، راه ما بقاتش هذيك حتى تختارها شنو واش من بعد فاش غيديروا بها وماش كاع عليك حتى شي واحد باش تختارها. واحد جيت الصاد كومباني امريكان قالت لك هاك 50 مليون دولار نشري البروتوتيب، ولا مرحبا وزيدوا لي عليها شي باسبور. وهذاك كتبقى هذاك لو شوا ديالو، هذا سي ان شوا تري نايف وكوميرسيالمون ستوبيد. شنو نقول لك راه باين هو قال لك ما ديفلوبا شي طياره بانو سولير صاحبي، ما يتسناوكش حتى باش يشوف يكتشفوا هادشي دابا. ما نقولش صاير هذا المنظار بنادم كشيش في قمر شي في قمر واحد الله. كاينين الطيارات في المغرب تبارك الله، راه عندنا الاف 5 عندنا قال لك يلاه كوموندي الاف 16 يلاه حتى الاف 16 معلم يلاه او ما عندناش ستيت بون. والله الا دخلنا في هذا السوجي هذا هضره اخرى واش ديرنيامون يمكن شتا معاك كومباراتيف ما بين لارمي ماروكان ولارمي اسبانيول. كيما شوكي هو كاين واحد التقارب فظيع سميتو في الارميون ما بينه وبين ليسبان، ساشون كو سي ان بي ديفلوب. وان بي ديفلوبي لا كيبان لك فين كيبان لك الفرق. كيبان لك الفرق الا بقيت عاقل على الكومباراتيف. كيقول لك عندهم في الماتيريال عندهم كثر في اللوجيستيك. عندهم في النيفي اللي هو النيفي والايركرافت. لا الايركرافت يس عندنا الاتاك، عندنا الاتاك هليكوبتر. وانت اش غيديروا الا ما عندناش الهليكوبتر؟ ما عندناش الاتاك حساب الكومباراتيف ما عندناش الهليكوبتر كاع. وانت سيدي كاين كلشي، ولكن هما شنو عندهم كثر من عندهم النيفي بوحدها راه بزاف. وعاد باش كيجيو لك الايركرافتس اللي عندهم راه كيفوشونا الهربه اصلا. بقيت عاقل غاشو بالديس الواحد، ولكن اللي خرج طريق نقاد دوز زعما ويا بالماضي في الارض في السماء هضره اخرى اصاحبي. ما كايناش هاد الهضره هادي. راه استراتيجي ميليتير تبدلات من ولات لافاريون ديال الايركرافت. يس شنو ولي دابا ولاش بحال داكشي كلشي كيدار بالسوبيريوريتي ايريان. كلشي كيدار بالسوبيريوريتي ايريان زعما الا كنتي انت قادر تكارونتي لي تروب ديالك الا سوبوزي كنت لحتي لي تروب في الارض كنتي قادر تكارونتي سيدهم الاير سبورت راه بوحدها راه افونتاج مقدر. والسوبيريوريتي ايريان انك انت كتكونترولي الاير سبيس ديال الارض كامل. الارض فيها بنادم ما سوقناش حنا اللي فرع لك كراك كتمشي كتبومباردي وكترجع بحالك بخير. فهمتي بحال اللي القلاوي اللي شفنا داك النهار البي 2 ستيلث بومبر امريكان بومبر. لا سوبيريوريتي اللي كاينه دابا علاش حيت شتي لي داك النهار هذيك لافيون كشاص ما كيشداش الرادار اصاحبي. هو ستيلث بومبرز راه دخل شي فيهم وشي راه وقال لك سيدي كتهز دي ميسيل نوكليير وكتزيد عليها من خونا البيلوت اللي غيسوقها. بدا كيكونوا دو بيلوت صايين ديك دو بيلوت الكاليفيكاسيون ديالهم بازي على واش يقدروا يسوقوا طياره افيون تشارج بوندون 30 heures consécutives.
يا ربي كاينش راه ماشي فول سيفيل كاش بقى ما عرفتش ما كاينش افيون تشاس كتريفيولي في السماء كلهم كيريفيولو كاملين كيريفيولو في السماء كلهم كيريفيولو في السماء يا ربي دونك انليميتد ماشي رينج unlimited range بوسيبل تاتشيف unlimited او 30 اور دو فول الساط راه كضرب الدور على الارض الوايج ما عرفتش كي جيماجين كو سي بوسيبل الا كانت في البيريمتر ما عرفتش اسكو البيريمتر الغاية الغاية هو لا ديستانس ماشي الغاية البيريمتر بيكار البيكار مال بصراحه ما كنحملش الفيزيك ولا كنعلم مع البيكار نقلبوا على هذا فانيش البيكار اصاحبي شنو هي او ما يسمى بالبيركار سيركونفيرونس هي البيريمتر ديال البيريمتر ان 2D sur un plan ديال السفير هي البيركار واي 40000 كيلومتر يا سلام شويه لا صعب شويه صعيب شويه ولكن اون سوبوزون كو ما عرفتش ما عندناش الفاكتس ما نقدروش نطلعوا عليه باور رينجرز بالضبط لا هي صراحه هي تقدر تجيب الدور راكون سير تقدر تجيب الدور خصك غير اسمح لي نحبسك شنو هكا واحد اللعيبه ضربات ليا في راسي دابا حنا كندويو على الكلمات بالعربيه المغربيه ولا سورس ديالهم منين جاو الدارجه الهربه راه تعرف اللغات اللي دازو شي ما راه يهرب ليك انت مثلا انا نعطيك مثال ناخذ حنا امثله مثلا الباربه زيد بالباربه شنو هي الباربه في فرنسا البيت خاف بالانجلي ما عرفت البيتروج منين جات الباربه نضرب الصواب ولكن ندير واحد السؤال واجي منين جات الباربه ونعرف اللغه الدارجه لا يمكن تشابه ما حتى شي لغه في العالم تقدر تكون كتقرب البيتروج والبيت خاف كاين حنا ولي زالجيريان اللي كندويو بحال هكا لي تونيزيان راه ما كنفهموش كيدويو تقريبا العربيه الفصحى لكن مثلا السفرجي لا نقليو منين جات السفرجي كان واحد خونا في اليوتيوب ما عرفت شنو فيسبوك قال لهم شنيور منين جات شنيور صاحبي كيفاش شنيور كاين شنيور في فرنسا وين طورنوفيس تورنوفيس مسمار كان عندنا قبل في فرنسا داكشي فاش مسمار جاش من العربيه الفصحى عطيني شي كلمه اش نقول لك انا خرجت بالضحك نهار كنت في اسبانيا وقالوا لي راه كارو سي يونيفرسال البليه يونيفرسال لا سي با يونيفرسال واه الشبيله كان لهم كارو يفهموا واش بغير لك لاتينو ما عرفتش كارو سيجاريت فانك قول لها فانك في الانجليزي ويلي فاك لا فانك this is offensive حسب يعطيك شي كلمه اخرى قلنا الفاكس طاسه مثلا نيجي الطاسه جات من الاناء ماشي ولكن جاب الطاسه اناء ديال المشروبات يونيفرسال هو شنو هو الطاس كسان منين جات من تكسر لا هادي منين علاش جات كيفاش كيكسلك اصاحبي خونا كيحك لك دار ما نعرف انا كنضرب لين تيتانيزا ولي سنان وي جماعه صاحبي لا صحراء واش غير تيتانيزا وي اسبيري وي فوا ما عرفتش خويا كيفاش كضرب في الفم واصاحبي وي كاين كسال ما عرفتش شكون من بلاش كاين شي لعيبه كتشبه الكسال في العربيه كسال ما كايناش واحد تشوف بحال كسال كيكسل طوموبيل يكسل ما عرفتش تقدر نقولوا الحمام ولا كاين شحال من الكسال ماشي كسال كاين اللي كتشوف ما عرفتش كان شي واحد كيجي يحك ليك راه كيسوبوزي هادشي انك تمساليش تحيد الوسخ ديالك
نقدروا نسميوه لوكس في واحد هذه بساله هذه اللعيبه اللي كيديروا في المغرب وكتمشي للحمام باش تنقى وكتلقى واحد نقي عرفتيش موسخ انت كي موسخ علاش ما تاخذش لا ريسبونسابيلتي لوسخك واحد خاصك انت كيسول خصك تسير ماشي ربطني الابيستمولوجي ديال الكلمه راه جايه من الابيستمولوجي تقدر تكون جايه من الكلمه اسمح لي درت واحد الغلط الابيستمولوجي الابيستمولوجي الا بقيت عارف الناس شنو هي لا ميثود سيانتيفيك نعم الاتيمولوجيا جون بول سارتر بول صح والله ما رابح معاك شي درهم والله كنا كندويو على علاش الموسيقى عندنا حنا عيطوا ما عندهم صول وما عرفت شنو بحال انا نعطيك مثال الموسيقى دابا في الدول الاوروبيه تطورات ماشي تطورات ريغريسات كنا في تخلطاش بزاف ليغ لو نوار كنا في شارلز نافور كنا في ماشي كنا شكون حنا كنا اعتذر شمن كانوا حتى ولاو في زومبا كافي يعني شنو هي الزومبا كافي او داكشي اسم البرتغاليه واجدان قالت لك سيدي ما عرفت شنو قالت قالت لك عقلت على هاد اللعيب مي موا جو مابيل واش tu hors de ma vue شنو هي tu hors de ma tu hors de ma vue في الكليب ديالها مجالسه قدام شي خيتي اللي عود عليه الا بغيتي تشوفو بحال هكاك تعوض عليه عود عليه ولكن tu hors de ma vue عمر قال لك شي واحد عود عادي هادي صح ديسريسبكتفول تعود عليه ديسريسبكتفول ولكن ما شادير قلب شي لابس هذيك اختصاص ديال لي بروف في المخزن بقى عاقل الكوليج كيتسمى خرج عود هادي عمرك ما كتجيك بحال هكا عارف نو استاذة فرنسي بدات كتدوي معنا عربيه قالت لي خرج عود عليه يا ربي العود يا ربي قالت لي خرج عود عليه حسيت براسي حسيت براسي ما حسيت راسي مزيان قلت لي خرج قود عليه واه خرج قود عليه عادش كنوصل للفرنسي لا قالت لي قالوا لي بزاف الاساسيات لا عادي فهمتي خرج قود عليه كندوي على الاغنيه الفرنسيه والاغنيه الاوروبيه اون جينيرال انا ديك زعما قد ما كتلقى بنادم مشمش كتلقى البي بي ام طالع بحال لافريك هي اصلا ماشي البي بي كاين تشوف البي بي ام راه الروسكوف كيتمزكوا الهارد بيس عرفتي الهارد بيس العرب راه بحال لك شي الغبره ولاش لا ولكن لافريك مثلا لافريك كاين لا فرنسا حبيبي كاين برنابو كاين واحد لا ليميت فهمتي كاين واحد لا ليميت نقولوا كتلقى بها الديسك مريتمي بلا ما تكون كشبان انت كضربك السيجو حنا عندنا السكرجه حنا عندنا واحد لا تيبولوجي ديال الريتم تقدر تشوف هادي ماشي قوة ولا بلاطانسيتي ديال الساكنة المعزية ديال كل الريميكس كل منطقة انت كان بزاف د الريميكس في شي بلاد عرف راسك تخرج ليك شي لعيبه شي كنخرجوك الشعبي نعم الشعبي كنخرجوك كمانجا الشعبي ماشي نسبة للشعبي المغربي ولكن الشعبي بلا شانسون بوبولير نعم بحال كثير ردناها في امريكان كانتري كيغنيو على الفلاغ ولا لابارتونونس ديالهم كيغنيو على الجدارمية كيغنيو على البوليس حنا عندنا كيغنيو على الرش المالا حتى هما كيغنيو على الطاس ولكن ما عندنا ولكن كاين الباتريوتيزم شويه في الشعب في المغرب وين صار سيد الناس دي محمد والعائله الملكيه هادشي اغنيه هادي ايوا دار لا بروفيزا دار بحال هكا شي ما عرفتش السيناتور ديال الشعب نعم لا صاحبي ما عمرك شفت ما عرفتش عندهم ابارتونس ريليجيوز و تيريتوريال سي بيان هذه الاغنيه الشعبيه اون جينيرال كاع لي كولتور راه عبد الحليم كان كيجي للمغرب واحد المعلومه عبد الحليم راه حضر القاعده باستخيراش كان هو اللي يقرا البيان ديال القاعده يا رب شنو هو هذا كنا نقول لهم
كانوا يلحنوا لهم هذا كاين اللي ما بيت يدخلوا عليه جالس كيقول لك كان كيغني العيد العرش في الاذاعه جاوب لي ما عرفتش نو راه خونا اللي كان يدير المقالات ما عرفت كولونيل جينيرال شي با كوا ليوتنون ما قلناش السميات خونا قال لي تا هو داك المبنت عبد الحليم كيغني في الفاس قال لي اجي تقرا لا ياك عتقوا شي انجينير صون في الاذاعه وقال لهم لا صافي ريح راه ما كيفهمش العرب ما الدارجه ديالنا انا ندوز نقولها في بلاصه عبد الله منا وصافي كما جا المغرب شنو طرا عليك عمرو ما رجع ما نعرف ماش وقع من بعد جا الحليم ما عرفت طيب انت في ايجيبت راه الاغنيه كانت راقيه واحد الوقيته بحال لك شي او اس اس جون دو جاردن داك قوه القحبه قوه القحبه واش داك جون جون قوه القحبه وغناها بالعربيه اون بلوس كان كيحاول العربيه ديال لي نوت وصافي طربوش حمر العود القحبه الكليشيه ولا الطربوش راه كاين الصاد شنو كتب داك الاوركسترا خص تضرب طربوش الطربوش شكون دخلوا شكون بدا داك الطريبيش شنو عامل لومبيغوطمون داك كيزمل ولا كيلبس بحال هكا حيت حيدوا لابل تراديسيونيل ديالهم ولا كيضربوا الكوستيمات وزادوا عليه داك الطربوش راه ما كاين اصاحبي سي با اي ريبريزونطاسيون فيستيمونتير ديال انا عارف واخا هكاك داخل عندنا انا كيعصبني ملي كنشوف شي فيلم عربي دار طربوش حمر زبي انت مالك قرد بحال هكا مالك اصاحبي ضربوا مع الكوستار نيش هكا وسعيد تغماو في فيلم ديال وندر وومن في لاغير مونديال اللي كيصوروا فيها ميم طون الفيلم لاعب راسو كسولدا مع الجيريان ولا ماروكا دار طربوش حمر اصاحبي تلقى ليه هو اصاحبي تا مانيفيستاو شويه في افلامكم سورتو افلام في برا كتخو بريزونطي المغرب ولا كتخو بريزونطي العرب اون جينيرال واحد طربوش حمر بحال قلتي شلح مغو بريزونطي ما عرف شي فيلم داير لهم ما عرفت لو كليشي ديال شلح لا شلوح راه ما كاينش كليشي اصاحبي ماشي داك كليشي ولا كندير لهم الحطه وصافي بحال قلتي شلوح حنا نديم في الافلام المغربيه مصورينو كنبول الحانوت شي قلب كاين شي شلوح ماشي مالين الحانوت هو معروفين الله يودي المهم كاين ديك الكليشي علاش سورتو في افلام ديال برا صاحبي افلام اجنبيه علاش تخلي داك الكليشي حيد ربوها صاحبي ما نعرف كيف راهوش راسو ماشي الشلح راه ماشي خدام ديما في الحانوت والعربي راه ماشي دار ديما الطربوش حمر راه نقولوا كيمشيو مع لا بيرسيبسيون بوبولير او شي ماشي كون صاحبي واحد في ليسبري ديال الماروكان ستاندار كتقول ليه شلح راه كيكون لك مول الحانوت فهمتي راه وحنا نقولوا شلح مول الحانوت واي ولكن انا غابصه بغيت طربوش حمر واش هذا في راسنا المونديال كتقول ليه في الحرب العالميه يعني ما لعبوش مالي كيما قلتي لازم يلبسينو اليونيفورم ديال الطربوش حمر واي اسمح لي يعني اللعيبه زمتيني في انا كنت راه انت طرموش ما عندكش واش انا ما عنديش كعصبني يا صاحبي كان عندي يا صاحبي كان ختنوني بيه يا صاحبي عادي غتلبسو ما لبستيش غيخليو الله على الشك عادي يلا نقطع لك اصاحبي راه اصاحبي يسلخوك يضربوا لك بشريه منك ويقول لك لا انت تختنتي عزب سنين انا عطلوني حاب نكذبوا عليه يقولوا غادي للبحر ونمشيو غادي على الطبيب ياك من الاخر نقول غادي على الطبيب قلت لهم لاباس بس كيسول على راسو تخوزي بيرسون ياك لاباس مال السيد اش قالوا لك طلع خونك فوق البلانشه كتشف من رجليك تما شنو هذا كتشم ريحه الشياط شنو اللي ضربوا لك بشاليه ما نعرف ما بقاش حاضر يعني صافي خدمتك انت مين درتي على الحجام ولا شنو لا طبعا ويلي ماشي في كلينيك قابلين ويلي شنو العقل عليك ترى زرب عليك انت ما حيد لك دراسه العقل اصلا هو بحال دراسه العقل بحال الشرير وصلت انا مشيت كلينيك ونعست وفقت وبقيت في السبيطار وغد اللي عجبني الدار نورمالمون هذيك هي البروسيدور ستاندار ديالك خليتي تكبر صراحه فهمتي الا خليتي الدري تكبر خصك دير كلينيك
ما نعرفوش 7 سنين ولا 5 سنين ولا شنو ما عرفتش الصراحه. عقلت انا ماكش عاقل اصلا. لا وكش بروش لبس ماكش كاع كش ما علاش شحال نعاود ندخلوا بريمير نقولوا 10 سنين قبال بريمير والله شنو قبل بريمير وهذيك الوقيته ما يمكنش خصهم يخلوك شي ما عرفتش تقربش بلا لا وي ما بنجيكش بالقحله وبين تبنش شو راي ما تبنش شلون نعاود لك بهذاك كناك لا يا صح عادي كدوز علينا كان ولكن هي من الاحسن شكون جبروش فاش انا عندي واحد عمي مش بروش زعما شكون في نهار الاسبوع هذه السنه نورمال لا انا ما عندي واحد عمي نهار الاسبوع فعلوا فيه حتى نهار تزاد فعلوا فيها في البلاصه ما عطلوش ويلي ضاع عرفتي علاش الكلينيك قالوا لي المهم كلينيك ما كايناش في المغرب خونا ساكن في البلاد اخرى ساكن في ميريكان لا قالوا لي كلينيك ديك الساعه اصلا مجروح راك عارف حيت الهيلث كير ما كايناش في المغرب انا ديجا خاسر العاقه في داروا لي رميز ولا شنو قالوا لي خليتينا نفعلوا فيه دابا خلاص باش نخلص واحد لاصوم زايده ابخي غندخلوا لك في لي فخي ديال لاكوش قال لهم فعلوا في القلعه هو شالوا فيه العافيه صافي حيد اللي الخراج وديجا ما شحال خلص صاحبي واش خلص 9 دولار على لاكوش خويا في ميريكان ضاع شي شنو يا ربي 9 دولار ناقص من الاولاد ميريكان صاحبي هو اللي طرا دخل للسبيطار ضاع من الكلينيك ضاعش كتشوفو سبيطار كلينيك مول زاج لامبيلونس ضاعش كيقول لك علاش ملي شي خونا كيطيح كيقول لك دونك الامبيلونس راه ماشي هي شنو فيه والو حيت باغيش يخلص ماشي مصيبه اصاحبي يخلوك صاحبي بانك راه الحياه كا ولكن كاين واحد لاغيوم واحد اخر بقاو اونتي سوسياليزم ما نقولش كلشي في اطار السوسياليزم ولكن خصنا نعرفوا بلي راه معايقين شويه شنو الارغيومون ديالك one of the best ماشي هيلث كير سيستم ولكن واش بلي هو ما بغيتش البيست نعطيني غير البون افير غنقول لك البيست ماتيريالز الميديسين كاين في ميريكان لي نوفيل انفونسيون في الميديسين كاين في ميريكان لي زاميريكان اللي برو هاد الكونسيبت ديال الهيلث كير انفونسيون ما عرفتش جرس شاي امبريميو لك عطام جديد فهمتي هو ديك الساعه مش فاهم ما كان الفاكتور ديال 7 نوفمبر صافي لي زاتليت امريكان صافي كيفرقع طونداشي كيهر الشوفيه صافي كدوز 6 شهور كيريكوبيري كيرجع يلعب برو صاحبي شات الهربه صاحبي كوبي الساطني مع قطع كوبي براينت كان كيلعب في الليكرز راه مات الله يرحمه كنقطع طونداشي يلعب يرجع يلعب برو صاحبي بحال ما طاري والو طونداشي او نيفو شوف او نيفو كتشوف اخوتنا نو عندهم الساط الكيني وتخربيق قصه هربان وي او نيفو زعما شي حاجه اللي نتايا ما تقلبنيش على سوان دو كاليتي لا ودابا هو كيقولوا لك الهيلث كير سيستم عندنا is expensive علاش because we provide the best service there is in the world المشكل مثلا قال لك كندا واخدين واحد الهيلث كير فابور حيت شنو هو الهيلث كير لما خليتيش لي كومباني بريفي يجيريوه شكون كيجيري كتجيري الدوله والدوله عندها واحد البيدجي دونك خصها تحترم واحد البيدجي ما تبغيش ديبونسي لك اكثر من اللازم اكثر من لا موين وغتقلب لك على اللوكوز ديال اللوكوز بحال تيقول لك كندا عندهم هيلث كير سيستم ام ار اي الا درتيها فيها خصك تستنى 15 يوم عاد تخرج لك الريزولتا اونتر طون تقدر تعاود دي كومبليكاسيون ميريكان راه كتدخل في بلاصه كنضيو كل العاقه في بلاصه نضيو وتا في سبور دو نيفو ديزولي سبور دو نيفو يجيو لك نو اسمح لي في لانفراستركتور لي سبور دو نيفو اون جينيرال ستات في لانفراستركتور في لاكومبانيمون في الميديسين سبورتيف امريكان هما القودين وي امريكان هما القودين علاش عندهم سبور اكستريم ديفلوب لا حيت ما عرفتش راه طايح ربك في الثلج ترافيس بسترانا ما عندوش تيبيا عنده تيتانيوم في بلاصه تيبيا فوالا خونا باقي كيدير لي ستانس خونا ديال نايترو سيركس راه هربا صاحبي وغير هاد اللعيبه هادي راك تقول لك بلي رانيش عندهم لي ديرنيير زانفونسيون ولكن ما عرفتش منها ماشي واحد صاحبي خصو خياطه ولا خصو ما عرفتش السيروم جسب ليه كاين فاكشورات صاحبي كيحسبوا لك السيروم ديال الماء والملحه ليترالمون الماء والملحه
$1200 مع شنو واو. باش دوز شي نهار باش تدخل باش بريزون شارج فري سيرفيس مع شنو واخويا شنو نقول لك كل واحد لارغيومون ديال كاين زانكونفينون ديال شاك سيستيم شي با ويا ماكش ليهم يديروا مع الشغل. انا بقى مثلا عمي امريكاني يعني عنده باسبور امريكاني سيتويان امريكان خونا ساطر عاد كيجي للمغرب عاد كيدوز على سنانو يمشي للدونتيست ورد براك ناس ساطر كيحارب ماشي كيحاربوا كيمشيو للمكسيكو باش يدو يحيدوا الدرس راسه كوبا كيمشيو يجيبوا منا الفونطولين لي لازم مش العرب شنو كنور كاين اللي قادر يخلصوا وكاين ناس اللي كنتي قادر مارش بروفايد البيزك نيدز ديال مارش لا سانتي une participation une cotisation générale علاش لا واخويا شنو نقول لك هذا مشكل كي كونسيرني لي زاميريكان ورا تحيه قاعد خوتنا في امريكا قاعد بلاس امريكا land of the free and home of the الاشقاء الامريكيين باش نرجعوا على اللعيبه ديال الكومباريزون ميليتير بين المغرب امريكان لا مش امريكان المغرب والاسبان علاش امريكان عندهم نقولوا هما لا بويسانس اكستريم لا بويسانس شنو ابسولو في العالم حيت جوستومون عندهم لا بوسيبيليتي ديبلويير ديريكتومون فيما بغاو شنو بغاو حيت عندهم دي باز بارتو عندهم دي بورطافيون البورطافيون كيتسركل في البحر غيبداو لك بالاير سوبيريوريتي ولكن مثلا انا سبرايزيت نهار عطاكاو ولا عطاكات القنصل الامريكان في ليبيا وهذيك راه ما وصلاتهمش الباك ما وصلهمش الباك في البالسياس هاي وهذيك غلط ادمنستراتيف ما شنو طرا واش عطاهم الكليرنس ما نعرف نورمالمون شنو البورطافيو خصو يجي فرق على القلاوي حيت انا بورطا افيون تشاس كان نقدروا يوصلوا نقولوا في مارش دونور كيتشي ولكن غير فرقوا قنصليه صاحبي وباقي فيها ماشي فرقوا شنو ولكن يلقاو شي حل يلقاو شي حل صافي وراه كيقدروا يديبلويو فيما بغاو وسكي بيزار ما وصلتهم شي حاجه حتى عندهم فهمتي ما نعرفش وصلوا ما عرف راسك وصلت شي للستاج الاخر ديال التكنولوجيا لا ماشي التكنولوجيا ولكن صافي غتشوف واحد الحقبه من التاريخ داز وراه ما بقى والو صحيح ما تعرف بات الانتيفا الا طراتي هادي غتشوف لوبسيون نوكليير ما كايناش الهضره قالك ابارامون جو بيدن ما ربحش لا كومبان لي زيليكسيون قال لك لي ديموقراط راه البارتي ديالهم يقدر يختلف ماشي يخشافي ولكن يديفيزا صراحه اطلعت فيه البلباله راه سوا خاصو يديفيز على ما عارف هذا ما عرفتش شوف الفرق بين الايديولوجي ديال بيرني ساندرز والايديولوجي ديال الاخرين لا بيرني ساندرز اللي اكستريم ماشي انا اكستريم ولا ماشي اكستريم غير الفرق بيناتهم الصاد ما عندهمش لي زيدي ما عندهمش لي بروغرام ما عندهم حتى حاجه كتجمع غير انهم كلهم بالنسبه لي الريبوبليكان راه في الدم ماشي راه مكلخ دابا الريبوبليكان بعدا راه فيهم شويه د لا كويرونس بيناتهم الاخرين راه ما فيهمش الصراحه راه ما فيهمش كاع الديموقراط فيهم الليبرال ماكس وفيهم فهمتي السوسيال بيرني ساندرز لا ما يمكنش يبقاو بحال السوسياليست كيهربوا ليها قال لك بغا حيت بغا رجال تويشن فابور في لي يونيفرسيتي في السوشيال هيلث كير او تقول كاع ما كاين حتى شي كريز ايكونوميك في المغرب في العالم لا قامشت ما نعرف كاين مون افيان هذوك الناس فاكدا حكيتي الهيلث كير في المغرب دي فاكدا الهيلث كير في المغرب كيجي الهيلث كير الهيلث كير في المغرب سي تري سامبل عندك العاقه غداو ما عندكش العاقه صافي تقاوم ماشي الهيلث كير هذاك الهيلث سيرفيس هذيك صافي هذا سيرفيس صافي الهيلث كير عندنا زوين داك تيخدم في البريفي يدير لك سميتو كيرامبورسيو 80% على حساب انا عارف مون اكسبيريونس بيرسونيل مشيت الكلينيك مالي مارس الميدسان النهار الاول كاجا المهم بصراحه النهار الاول كنت ديجا مهرس دونك ديكو دخلوا لي ديريكت للبلوك
ما كاين مشكل بروسيدور مزيان مشيت نحيد داكشي اللي خلاو فيا في البلوك حديد وما شناهو عطاني لو شوا قال لي واش بغيتي ندخلوك للبلوك ولا نديروها لك انا قلت لي شنو هو الفرق قال لي الفرق في الثمن قال لي كيفاش قال لي البلوك مليون هنايا ب 100 فرق ديال في الكابي في ديريكت اون سال ديال لي فيزيت ميديكال وما شناهو وزعما شنو الفرق بين الدونجي ديال ما كاينش لا فرق لا والو الفرق هو شحال من واحد يتخلص ماشي هو الفرق ماشي إذا دخلوك للبلوك خصهم يعيطوا لانستيزيست خصهم يعيطوا فرميير خصهم يعيطوا اسيستون ما عرفتش شناهو خصهم يليبيريو البلوك ما عرفتش كي خصهم واش قلتي لي طبعا خويا بين 10,000 و 100 راه فيك الشوا زعما غا شغل هذا الشيء كنحيدو الكره يعني كاع صافي حيد الزمر او من بعد مشيت شفت لافي بروفيسيونيل ولا لافي ديال شي واحد اللي عنده من الدومين قال لي بحال هكا قال لي هاد السيد داروا لك بريزون شارج ديال داعش فهمتي كيف زعما حلوا ربك في بيش ما اونتي ما في لا سيبسيون ما عرفتش كيسميوها ما ديزانفيكتي ما والو حلوك فهمتي وصلوا للعظم هذا حيدوا العظام العظم خيطوا لك من بعد في بيش بحال الجيش اللي درتها لك هنايا فرق بيني وبينهم هو ان ما عنديش الماتيريال وما عندهم ماتيريال فتح عليك على الكلو وتلقاه من الاخر دار لي قطع تحت من يدي ودار لي ما عرفتش بانداج وما عرفتش واش لعيبه باش ما تخليش الدم يقول يتلاعب شي لعيبه اخرى وبحال صافي حل وجبد حيد الحديد خيط قال لي على سلاج صافي دار لك انستيزي وكلشي لا هو لوكال ماشي ميردا صح ماشي غير سخيف صافي ميردا صح واحد السيرفيس هو un service commercialisé بالثمن في دوك لي كونديسيون الثمن اخر في دو ميور كونديسيون شنو نقول ولا هاش كاين في المغرب باش نقول لك ما عندي شي كومونتير عليها زيد المزيد كي هادشي اللي غنقول لك زيد المزيد كي كنتي باغي البيزكس دير الصف معاك الناس الاخرين في السبيطار اللي لقى شي حداك صافي سينو غادي تمشي للكولينيك تهلاو فيك في شي فيلا en soi حسب لا فيزيون ديال لا في ديالك فهمتي لا فيزيون ديال لا في نو على حسب لي كاباسيتي اللي تجيبك اصاحبي الكاباسيتي اللي تجيبك وما كاين ما تشوف لا في دون فاسون ولكن en soi الا كنتي متقبل انك انت عايش في عالم اللي فيه بنادم ما كيعيش فابور حيت رانا عايشين عند لي بيزونوس نورمالمون خصك تكون موجد راسك انك تكون زعما شي نهار خاصك تخلص شي لعيبه مقدره على قبل شي حاجه طرات لك ماشي انا مبريفيو شي حاجه والله يقدر الهوا الله يقدر الحال ما عرفتش كيقولوا كاع الا كنتي مقهوده عليك لدرجه انك ما قادش تخلي راسك من بعد كاينين المحسنين ماكش كنقولها بحالك هذا ولكن سيلون ما فيزيون دو لا في راه الا ما كنتيش قادر انك تخلص على شي لعيبه اللي زعما شموج على قبل الا ما خلصتيهاش اسمح لي المحسنين كيما قلت لك كيبانوا ولاد قحابه في العيد كبير كيبانوش كيكون شي واحد مريض بسرطان ولا شي حاجه لا كيبانو ما كيبانوش ديريكتومون فهمتي كيديروا اترافير دي فون دي اسوسياسيون شنو الفون لاسوسياسيون الكلمه محسنين في المغرب كتريبريزونتي اسوسياسيون فضاء كيقول محسنين انا كنفكر شي واحد شراو ليه ماش شي كاس شي حاجه نو كاين المحسنين خويا ما نعرف ما عرفتش ايوا خويا شنو نقول لك كل بيستاش راه مزيان البيستاش راه مزيان للقلب ياكلوا بيستاش راه مزيان كلوا البيستاش الدراري والدريات كلوا البيستاش اللوز الكركاع تنكونوا كاع دابا الا قلنا لك موز الزراعه شنو كتخيل في راسك واخويا بحال قلتي هذاك بحال قلتي الهيلث ستور او ما يسمى الهول فود في امريكا الهول فود البيو تسمى بالبيو تسمع البيو تقول الخوت تلقى شوفور في شي وزين ديال الكوكا يقول لك البيو خويا البيو واحد يشارقال البيو حاره نو هذاك داخل في البيو اصاحبي موز الزريعه داخل في البيو انا قلت زعما باش كتخيل موز الزريعه دونك بيرسون فيزيك ولا مورال بس فين كيبان بيرسون مورال ما نقدروش موز الزريعه الفيري بي
شنو نخلصوا مع الشباب الرشاح اللعيبه كلشي نعم كارو كلشي ديال كلشي كنتي مزرعه وصاكا راك بيبل فهمتي مزرعه انا كان عندي واحد المزرعه بدربنا نارسيسيستيك مادافاك شنو كيدوي معاك بحال قلتي قلتي شي وزير بحال شي وزير كيشوف فيك من بعيد فهمتي كيدوي معاك واخ جدران مزرعه في العياقه وفي واحد العياقه عمري فهمتها واخا تكون مع ظريف كيشوف فيك من بعيد كيدير خونا ما عارف واش كثر من اللوز خونا صاحب كارو كيدير شي لعيب ما عرفتش شحال عرفت كيدير ما تعرفش شكون لا باسيون ديالو يولي مزرع هو مليونير شنو وسيله الصاد سي بيزنس راه بيزنس عرف اللوجه عيط لواحد المزرع قال لي صايب لي كيلو من هادي كيلو من هادي خونا راه ما قالش لا زعما ما قالش راه السطوك ما كاينش الكارني دو كوموند خصو يعمر لا كاين تبارك لا ولكن باش انا التحيل نسموني نزرع من هذا انا باغي التحيل مولي نزرع علاش عندهم النيغرو لا عندهم الديتاي قلت الحياه عندهم بيستاش عندهم البيستاش عندهم الزبيب عندهم اللوز واللوز مالح عندهم لاكاجو كاجو صاحبي غالي عسى تقول له قضيه تاع الدراهم راه خصك تقول لي ما كاينش لا الدراهم لا هكا اش قلت لك الدراهم يدير لك صاحبي شنو القرصه ديال لاكار لا نوت كاف اخويا كيما قال لي ما الحل باش تولي لا راهي مالحه هي اصلا يعني تعامل معنا يتعامل معاك خص دير لي مع البلونشي فهمتي ما عرفتش فكرتيني دابا في البيستاش تفكر دوك لا كوموند اوبليغاتوار اللي كيجيبوها الزماكريه في الصيف كيجيبوها معاهم زعما كيردوه مش كردوها عندهم واحد هادشي باسبور عندهم باش يجيو المغرب داك كيجيبوا معاهم ما يدخلش المغرب ما كانش عنده باكي القهوه كروند مير هو كيجيب زعما ريحه عرفتي ديك الريحه ديال هي بغوت ولكن انا كنسميها بغيت خضراء فهمت عرفت شويت يعني فيها ما عرفتش فيها غاز الاوزون والله ما فيها ثقب الاوزون فيها القاصح فيها البغيت فيها البغيت فيها البغيت ما عرفتش فيها النوكليير وفيها النيترات شي لعيبه اختنا فيها الكول بزاف وقاصحه بغيت اش كيجيبو مع عاوتاني تجي معاهم شامبوان الا تفوروا عليك يجيبوا لك شي بان دوش بتي مارسي ولا كانوا ولاد القحاب يجيبوا شامبوان دوب عرفتي دوب عرف شو فيه خصيط ولاد القحاب ما يجيبوش ديك الشكلاطه كيجيبوا الفاني الزنبو شحال يساوي الفاني شنو ويجي يفرع عليك كراك العام كامل نو ان فرانس ماكدو ديالنا ماشي بحالكم ماكدو المغرب مقاود على ماكدو ديالنا ماكدو المغرب انا ما عنديش مع ماكدو الام سي على باز كنقول هاد الهضره عندهمش بيضون ما عندهمش البيان بيضو مطيش يس هذيك سبيسياليتي ندوو في المعضلين الزماكري شنو هو الزماكري الزماكري لا ساكوش ما عندوش لا ما ساكوش عندوش لا ساكوش ماشي زماكري نقول لك يا شتي هذا كاع انا بالنسبه لي زماكري سي ميم با اون ابيلاسيون انا نسيني راس ايتنيا قال ما تقدرش تسمى ايتني تقدر تسمى واحد لا راس بوحدها لايف ستايل زماكري السطر واه مود دو ديالها لايف ستايل الشيشه لا شيشه الساكوش لا شوبيت كنا راجع لاسبانيا الصوت البابو يس صوره ديال لا ماشي تصوير شنو شو كنرجعو هاد الوقيته جالس لنا كارو اها قلنا زعما خصنا نيبرو باش نقادو اها كانوا وقعنا المهم مبقاش كارو فهمتي واه اش كيبان لي انا كيبان لي قبل واحد خونا كان كيفشخ جوان زماكري لا ساكوش لعيبات ولا مشي عندو قلت ليه واو عندك شي وريقه فاك راه خاصها انا فهمتي هو يسولني فاس قال لي علاش زعما صحابك عندي وريقه حيت عندي لا ساكوش ولا كيفاش
دونك هما ils sont conscients du fait ان لا ساكوش هي الزماكري فهمتي Ouais. سطاشو الزماكري. Ouais. Et plus susceptible quand on la police là quand تدك لا sacoche. والله يا ودي قاقل في الاسبان صاد مين كنا عطي البيسين و دا الزماكري حبس لاسونسور ويقول لي ايه كريم جي اوبلي ما ساكوش خونا غادي يتبحر غادي المو غادي يفزق غادي الماء يمشي يعوم في الماء وما بغى وجي معاه لا ساكوش اش غيدير بها الله اعلم لاحت فيها فوطه لاحت فيها لومبر ماشي الهرباسه اخونا ما عرفتش خونا ما لقيتش 100 كنت شاري ساكوش لوي قال لي ويلي مالو هذاك الهايلايت ديال صافي ايه كريم لا ساكوش علاش حاجه غادي البيسي شنو لا حول ولا قوه مش عارف يكون دايرين في شي حاجه ما تما كل ما غير لو بين طالع على الدم وراه عادي شنو دابا راه شي خونا خرج لهم باب فهمتي قال لهم يحبس القلاوي على كاع لي زيكول كورانيك واه صاحبي قال لك يحبس الفينانسمون اترونجي لي موسكي واو وبغينا ندخلوا العربيه في السيستيم ايدوكاتيف بحال داك شي لونغ اترونجير. شوف اي عربي اي مغربي كيمشي لبرا وكيوصل لبرا ما كيتانتيغراش ولا ما كيبغيش يتعرف على لا كولتور ديال البي اترونجي اللي عايش فيه اللي il a choisi en premier lieu يجي ليه باغ شوا با باغ اوبليغاسيون كنت ماشي باغ شوا باغ فيناليتي كاع ما بغاش تانتيغرا ولا ولا يتانتيريسا لا كولتور اللي ماشي ديالو اللي ساكن فيها هو راه حمار والعباره عن حمار. حتى واحد ما جبرك تخرج من المغرب تالمو اخويا انت ما باغيش تعرف على لي كولتور الاخرين وجلس في داركم اصلا بس حدا امك ضرب المسمن الرفيسه سكسو او ما يسمى بكسكسو الغني من عام سيدي العيد كبير يمكن القص تمشي لبرا بدا تامبوزي على الناس تقول لهم شنو ديروا شنو ما ديروش راك انفيتي راك ايترونجي يا معلم ريح تكالما وقول للناس هادو دير راسك بلاصه شكون اللي بغى يطبق عليه انت او تخيل يجي مارشن يجيو الكوار المغرب يقول لك لا حنايا ما صوموش رمضان اصحابي ناكلوا قدام شو هاد اللعيبه هادي كيهربوا ليهم يلا ما فك معنا وراسي راه ميم شوز تي جالس في ما خونا جالس ما عرفت فين جالس ما عرفت في امستردام بغيت يتفرج في ماتش الوداد الراشد واصحابي تتكالم علاش في ماتش نهائي فهمتي ولا سير كيهربوا ليا راه كيجيو لبرا كيبقاو بيناتهم كيبقاو مغربي مع مغربي وا سي بيان فهمتيني السونس دو بارطاج اونتر ماروكان ونتعاونوا بيناتنا ولعيبه ولكن اصلا تعرف على خرجتي من البلاد تعرف على كولتور وحده اخرى ما تبقاش حمار يعني مابقاش حمار سينو بقى في بلادي واحد ما جبرك تمشي لبرا قول لي ديرها بحال بنو بطوط عرف شي بنو بطوط صاحبي تعرف على الثقافه كان كيمشي كيشوف شي ناس كيفاش عايشين وصافي كيمشيش يقول لهم لا كتعلم الا ما تعلمتي زوين غتشوف الخيب غتقول ما خصنيش ندير بحال هاد الخيب صافي راه غتعلم فاصون وسط تعلمت او تجي عندهم الساط الطياره مع 4 سوايع 6 سوايع الاخر جاي جالسه مع المغاربه نهار بالليل تدو بالعربي او صاحبي تا خلط شي شويه تعرف لك تيقام فهمتيني ما كيفاش ما عرفت جلسه مع الكور شويه حرام ولا ما عرفت شنو في دي زيفور تي با اوبليجي تقيس الحرام الا كنتي مدين مثلا حيت هذا هو البلوكاج اللي لا بوبار دي معروفين برا قلت لا كاين الشراب كاين الحلوف كاين الفساد وسيدي راه اصلا البلاد راه مبازي على هادشي وقت ملي كتيجي عندهم خاصك دير لو شوا ما بين انني واش نقدر نسرفايف في القد فيه الحرام بزاف غنجي ولكن سي با ان ريزون باش تانتيغراش تعاشر من الناس تعرف عليهم تعلم اللغات ديالهم لي مارس ديالهم لا كولتور ديالهم و ميم طون سا تي با اوبليجي تقيس الحرام باش تانتيغرا يعني فهمتي جالس مع كاوري تي با اوبليجي تشرب باش تانتيغرا معاه فهمتيني راه كلشي واش غادي لك التاس على من النوع هذا اش جاي دير هنا اكزاكتومون اش جاي دير هنا داكشي من النوع هذا سير ريح لك داركم شنو لا ضرب لك مسمن
ما كاين حتى شي عيب مسمن نرى شي بلد اسلامي اخر انا راه مغليك زعما ايران سير ما عرفتش انا ما عندي حتى شي مشكل مع المسمن راه كنموت على المسمن ولكن المسمن في سبيكتر ديال لامبورطونس ديالي في لامبورطونس ديالو في حياتي il est pas très important نقدر ندوز ما ناكلش مسمن سي با بروبليم فهمتيني مسمن يعني ما ضربتوش ما نموتش ونتقبل الفكره بانني اللي جيت لبرا راه ما نضربوش بزاف ماشي تجي لبرا قفار علينا كرنا القوار راه غاسيست لي زبي قفار علينا كرنا راه كاين التمييز العنصري جلس اخويا في درب سلطان جلس بدرب غلف خليك كي تمييز عنصري لا والو بعد ديطاي شنو دير ما عرفتش تقرا هذا شنو الناس كرا لا تسنى نكمل حتى كيعصبوني كردها في الضحى خذ لك طاسه وجوج ولا كان ميسر عليك الله خذ لك شي فيسطا ودير المدام في الصيف تصب عليهم كذب عليها قول لها راه كاين الخير ولا عباد ماشي تجي بنادم اصاحبي في بلاد وتفار عليه كرم او تلقى خونا مخرج با في جبال في الزنقه كيتسركل ما عرفتش فين هذا شي بالي مبني في 17 سيكل طالق عليه انا الراي وطالق عليه ما شنو طالق تحترم اصاحبي كرك احترم كرك او سورتو دوك خواتاتنا دوك بعد دوك الباترونات جايه دار من سيرفات ديال الموبرا يسير تيجي معايا كرك على الشيطان او تمشي عند الناس بغات توريهم شنو يديروا وجاي يقول لك عطاونا شي حقوق تمي راسيزم القور خطر انت يا ولد الطحبه اللي خطير جلس في داركم ما باغيش تشوف الشراب باش تشوف الحلوف فرانينا حنا فكرنا يا خونا مستافد من لي زالوكاسيون مستافد من الصالير اللي بدوفيز صيفط كيصيفط كل عام دارهم ثلاجه ولا ما عرفتش صيفطهم بلاكار جينا نتفرعنا كرنا تقول لنا لا حرام بين الكفار ايش كافر قدك يا ولد القحبه يفارع الناس كرهم في بلادي قام تراس بي سي مانجي مصرفط كيتسركل مع الدين مو في سونتر فيل دار سيرفي ضرب خط في شعره وساكوش مالك ما دير هكا مالك هذاك قال لك ابارامون ولا اللوك باريزيان تسمى اللوك باريزيان ولا زبي حرق اللوك ديالكم عندكم القور ما بقاوش صاحبين القور نقولوا كيخافوا يخرجوا كثرت صاحبي بوكم العذاب او السيد قاوري طالع في الميترو ديالو كيقرا في كتاب وما عاد كتاب كيدوي على المعرفة لا ريفولوسيون ديال لاندوشين ويجي طالق عليك ما عرفتش ما طالق الشاب خالد ما طالق الراعي ولا اش طالق انت مال دين امك مالك كيتوحشوا ريحه البلاد وتوحش ريحه البلاد تجلس حدا درمت امك تدفر علينا حنا كارن او هو صاحبي انا كاع عندي وحدين في العائله ساكنين هنا صاحبي ولك اوليتي قاوري علاش وما كتجمعش مع المغاربه والعرب وانت هو القحبانه شاد الطياره بديت 3 السوايع باش نبقى ندوي معاك انت شكون كيفاش القضيه وحق راه بدي وحدين في العائلات مشاو عند الوالده نهار جيت كيقولوا لي راه ولدك ولا قاوري علاش كيجمع مع القور ما كيجمعش مع العرب وانا خويا علاش ما شاد ديك الطياره انا اصلا باش تمشي لندن باغي تضرب راي دي جميل لا علاش نشد ديك الطياره شد ديك الطياره باش نشوف شي حاجه جديده ما عمرها ما شفتها راه ما كنقولش بان المغرب خايب ولا المغاربه خايبين راه عندي هو كاش داير عشيري مغربي سلام لباس ولكن اصاحبي خصنا ننوع شويه جيت لبلاد الناس تعرف عليهم تعرف لا كولتور تعلم شي حاجه جديده لما تعلمتي شي حاجه زوينه راه تعرف الخايب والخايب راه ما تقول ما خصنيش نديرو او نتوما تجيو هنا قلبوا على القهاوي ديال العرب تبقاو كازين فيهم شادين ماتشات البطوله انت مالك اصاحبي هو من الحانين الى الاصل والحانين اصلا كاين في كاع الحانين اخويا جلس في داركم جلس في داركم اسيدي ما يكون الخير ان شاء الله وين ودابا هما المشكل هاد الناس هادو عندهم واحد النوع من
من القلق من ريوسهم فهمتي. هيتشكوكي هاد اللعيبه هذيك هيتشكوكي واحد السوجي هيتشكوكي يا صاحبي ما كيمرضني انا بصحتي. اي واحد النهار معيط ليا يجي يقرا هنا هذا مغربي كنعرفو الدرب هنا يقرا هنا عيط ليا فرع عليا كري يا صاحبي ونتلاقاو قلت اخويا نمشي نتلاقى مع حشومه ما دوزناش قليل راه ولد درب المش هو ماشي عشيري ولكن انا كنعرف معرفه قلنا حشومه نمشيو نتلاقاو. ايوا قبل ما نتلاقى مع بسيمان معيط ليا واحد النهار قال لي واه هيتم واش كاين شي قهوه ديال العرب هنا. قلت له اخويا راه ما كنعرفش قهوه العرب هنا. قلت لي علاش؟ قال لي بغيت نتفرج في الدير. واخونا حتى انا نهار الشيطان اصاحبي واخونا تفهمش كيف يطلق لك ستريمينغ في داركم. اي لا صاحبي هادشي الجزائريين راه بحال كوب دافريك فارحين لا البشر كراو في بلاد اوروبيه شي مالك اصاحبي كما كتغوت في الزنقه حتى مالك راك في اوروبا صاحبي راك ماشي في لافريك. واش نقول لك هذوك لانتونسيون ديالو منهم كاينين هنايا لانتونسيون ديال ليكزيستانس ميم ديالو هنايا هو انهم يفونجيو كاع داكشي اللي كيقول لك معرفتش جدودهم معانا ومن وخويا بغيتي تفونجي تخش تستعمرهم شي تفرع عليهم كرم ما قادينش يستعمرون نقولوا ميليتيرمون دايرين بحال هكا وصافي. وانت وليتي تدخل البولونجري ما تسمعش موجود تسمع السلام عليكم تقدر تسمع بونجور وشي ما تسمعش كاع ولكن كتسمع ديك بونجور كيشوف لك في كمارتك كيتسناك تقول لي السلام عليكم باش يطلق هو يطلق فهمتيني باش يدوي معاك بالعربيه. نورمال هذا هو المشكله واش دوك الناس ما تانتيغراوش كيما تانتيغراو الناس اخرين ماعرفتش سي ما با كيسون دانتيغراسيون سي كيسون ديال انا ما كندويش مع بشر اللي زايد هنا حيت البشر اللي زايد برا والديه عرب ولا مغاربه اصلا عنده مشكل في الايدونتيتي ديالها ما عارف راسو شكون يشد ما عارف راسو شكون يشد. ايوا خويا اش نقول لك هادشي كيعصب ولكن ذاتس لايف كيما قال الموتشو هو دا ميساج كاع لي بيتيت فاك بيس لي بيتيت فاك خويا بونسوار.